صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. الله يا الله يا الله، إني لا أجد لذنوبي غافرا إلا أنت، ولا أجد لقبائحي ساترا إلا أنت، ولا شيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. الله يا الله يا الله، إني ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. إلهي ومولاي، كم من قبيح لي سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من مكروه دفعته. الله يا الله يا الله، عظم يا رب بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها. الله يا الله يا الله، أسألك ربي بعزتك لا تحجب عنك دعائي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءاتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي، فكلنا بعزك في كل الأحوال رؤوفا وعلينا في جميع الأمور عطوفا. من لنا غيرك يا الله، نسألك كشف ضرنا، نسألك كشف ضرنا والنظر في أمرنا، والنظر في أمرنا، فردنا إليك ردا جميلا، واهدنا في من هديت، وتولنا في من توليت، واصرف واقض عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يزل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا.
والحمد لله رب العالمين.